بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا منقول عن وصف المملكة بعنوان مشروب سحري مهدئ للسعال ومزيل للبلغم تعرف عليه. لطالما سمعنا عن فوائد الجزر الصحية للعينين، لكن هل تعلم أنه يساعد في تهدئة السعال والقضاء على البلغم المزعج؟ هذا ما يؤكده تقرير نشره موقع ديلي هيلث المعني بالصحة عن مشروب سحري يعتمد على الجزر وبعض المكونات الأخرى، ويتمتع بفائدة مذهلة في إزالة البلغم وتنقية الرئة دون أي مواد كيميائية كتلك الموجودة في أدوية السعال. فالجزر من الخضروات الغنية بالمواد المضادة للأكسدة والفيتامينات كفيتامين A و C و K، وكذلك البوتاسيوم، مما يساعد أيضا في الحد من ارتفاع ضغط الدم وعلاج السكري. ويعلم خبراء التغذية جيدا منذ فترة طويلة أن فيتامين أ يلعب دورا كبيرا في القضاء على العدوى والحفاظ على الأسطح المخاطية مثل الرئتين، كما أن فيتامين سي يعمل جيدا على تعزيز الجهاز المناعي للجسم. ولتحضير أفضل مشروب سحري للقضاء على السعال، كل ما عليك هو طهي نصف كيلو من الجزر المقطع مع ملعقتين صغيرتين من زنجبيل الطازج المبشور في كمية مناسبة من الماء، ثم خلط المزيج في الخلاط بعد أن يبرد وتحليته ب3 إلى 4 ملاعق كبيرة من العسل الأبيض. وللحصول على عظيم الفائدة ينصح بتناول 3 إلى 4 ملاعق من المزيج يوميا لحين التخلص من السعال، وعادة يستغرق هذا الأمر 2 من الاستخدام المنتظم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا وليس أمرا، اشتراك، متابعة، إعجاب ومشاركة.